هذه قصيدة البرغدة التي ألفها عاشق الرسول الإمام محمد البوسوني رحمه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمين تذكر جيراني سلامي ما زجت أنجرى بالمقلة بدمي. محبتي ريح من تلقائك بيتي وأوضى البرق في الظلماء من كرامي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي كلهم. فما لعينك إن الخلف فهمت وما لقلبك إن قلت فيك يا حلمي. أيحسب صبوا أن الحب منكتم ما بين منسجم من هو ملتزم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم. لولا الهوى لم تدق دمعا على طلل ولا والعالم. فكيف تنكر حبا بدر شهد به عليك هدول الحبا سقم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت الوجد خطوي عبرات وظل مثل البهاء على خديك والعالمين. سرى طيف من وفاء رفاني والحب يعترض لذاتي بالعالم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا دائمي في الهوى والقدري معذرة مني إليك ولو عن صحت لم تلومي. أهدتك حاليا لا سدي بمستتري المشاة ولا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محك الطارق نصح لا لست أسمعه. إني تهت نسي الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصه نصاني تكمي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والتبدي والفريقين من عرب ومن عجم نبي نوافر النكي فلا أحد أبر في قول إلا منه ولا نكبي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي بخير كله هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الأهوال مقتحم بابانا مبيده مبيب منصره يا طيب مبتدأ من هو مختتم يوم يتفرس فيه ترس النهم قد وندر في حلول الوس والنقم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير لكل وبات ايمان كسرى وهو منصدع كشف لاصحاب كسرى خير ملتئم والنار حميده الانفاس من اسف عليه والنور صاحب من صدم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم يا خير من يما من لفنا سهته سعي وفؤاد تلين للرسم ومن هو الايات الكبرى لمغتبر ومن هو النعمه الاعظم لمغتنم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير ساريت من هرمين ليلا الى هرمين كما سار البدر في تاج من القدم وبت ترقين اني منزلتا من قاب القوسين قدرت ولم ترمي مولاي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا اكرم الخلق لمن الوه به سواك انه للحديث الكامل وذل لصحب اسفانك منك دائمات على ومنصاتم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والاله وصحبي ثم من تابعين لهم اهل التقى والنقى والكلم والكرم ما رنعت ادابا ريح صعبا وأقرب العيسى للعيس بالنعم مولاي صلي وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلحة وأبي عبيدة وابن عوف العشير الكرم يا ربي بالمصطفى فرق ما قصيدنا واغفر لنا ما مضى رسي الكرم
السلام عليكم.